لمياء تيجي شوي؟ عادي. شو رأيك عن جد؟ رأيي قلته، الشغلة فرصة جربها، عجبتك بتكفي، ما عجبتك ما بتكون خسرت شي. يمكن ينفتح لك هونيك مجالات ما بحياتك فكرت فيها. وانتو؟ ما يهمك، ما عدنا صغار. خالتي ما تتركوها. ما يهمك. استرجي تجوزي بغيابي. أي جيزة؟ بيت السيد إبراهيم بده سنة تيخلص، واللي طالبه كأجار مش أرخص كتير من غيره. بعدين افترض أخذني، عندك الفرش، عندك معاشنا أنا وسهيل. طمن بالك مش رح تزبط على بكير. أنا رح أجرب أبعت كل شهر مبلغ من هونيك، بس طولوا بالكم على شيء شوي، لكن تعودت على نمط الحياة. ما تفكر فينا واهتم بمستقبلك ولاحقين. بعد في مشكلة. شو؟ انتبهتي وين قعدتي هلا؟ على الكرسي. هي كرسي. هاي كرسي الأساس كمان. وبعدين؟ شو رأيك؟ بشو؟ بتاخذي محلي؟ بشو؟ بالتعليم. أنا؟ علم مين؟ الشباب. معقولة؟ ليش لا؟ أنا مش مثلك، ما بقدر ضبط، يا بدي أضحك يا بدي أعصب. حرام، ما لازم نتركهم هيك فرد مرة، لازم نتركهم نعطيهم مجال يفتشوا على أستاذ تاني، وهيك اللي بده يكفي بكفي واللي ما بده يكفي بنكون عطيناه وقته لحتى يفتش. ما بعرف، منجرب. بعد في عندي مشكلة هلا، كيف رح أخبرهم إني مسافر؟ هيدي مشكلتك أستاذ كمال. أهلا بالشباب. أهلا فيك أستاذ، هيدي خامس مرة بتقولها. شو في أستاذ كمال؟ اليوم مش مثل عادتك، صرنا أكثر من 10 دقايق قاعدين وبعدك بتقول أهلا بالشباب. Yes, no عيد، no قول بالفسحة لو ساهمتم. بالحقيقة ما بعرف كيف بدي أخبركم. ما بعرف إذا رح تزعلوا أو رح تنبسطوا لي. بدك تتجوز؟ بدك تتجوز؟ أستاذ بده يتجوز. إيه ويها ماستر كمال. شو إيه ويها؟ أف عن جد أستاذ؟ لا يا عمي، لا في جازة ولا من يحزنون. كيف هيدي أستاذ ولا من يحزنون؟ بالجازة ما في يحزنون. بلا في، أنا يحزنون. ما في جازة، ما في جازة، روقوا. هيئته معصب. No مبسوط. لا معصب، أخذ سيجارة. No مبسوط، أخذ سيجارة. لا لما بدخن بيكون معصب. No لما بدخن بيكون مبسوط. لا إذا واحد زعلان بدخن بفش خلقه. سمع يا أخوان سمع. ماستر سلاح دخن. ماستر سلاح قول ليش دخن؟ سمعنا أنت هلا، خلينا نشوف الأستاذ شو بو. شو أستاذ كمال؟ يا أخوان أنا مسافر. يعني ما في درس على شي جمعتين؟ أكثر شوي. عشهر؟ ياي رح نشتاق لك كثير أستاذ. وأنا كمان. ولوين هالمشوار أستاذ؟ يعني بعيد شوي ومنه مشوار. مسافر بشغل على أستراليا، إجاني شغل هونيك، يمكن طول شوي ويمكن يمكن كمان ما أرجع. يعني خلاص ما رح نشوفك؟ عن جد أستاذ كمال؟ ايه فرضي. ما بدي، ما بقبل. بالحقيقة رح نستفقد لك أستاذ كمال، بس إن شاء الله تكون هالسفرة خير لإلك ولمستقبلك. شكرا أستاذ صلاح. شو يصير؟ No يفهم. درس خلاص؟ ايه خلص درس دارا. إيه. اجي غير يوم؟ رح تجوا، بس أنا ما رح كون. أنا مسافر. Go work أستراليا. بيت؟ بلد؟ هي دارة. Like دارة يجي إنديا شغل هون؟ هي دارة. ماستر كمال، look، دارة يمكن no علم كتير، no يفهم كتير، but اسمع دارة no do. ليه؟ دارة جرب اترك بلد، يجي اترك امه دارة، بايو دارة، كايو كايو، اخته، كله اصحاب. دارة مصاري هون في، but دارة no مبسوط كتير. ليه؟ ما عندك اصحاب هون دارة؟ في، but دارة لما اقعد ليل اوضة وحده، دارة حس انه بكل بلد هون في only دارة، no اصحاب. ماستر كمال، stay هون، stay انديا تبع ماستر كمال. بلدي. Yes. برجع. دارة ارجع انديا، but ماستر كمال no عارف. برجع برجع. لوين دارة؟ اقعد مع ناس زعلانين. بسيطة بسيطة شباب، ما بدها كل هالزعل والتعصيب ولو.